أهلا بيكم في التحليل ده. خلينا ندخل في الموضوع على طول. هدفنا النهاردة نحول المعرفة الأساسية عن ال Continuous Integration أو التكامل المستمر لدليل عملي يخلينا سادة البايبلاينز على مستوى المؤسسات الضخمة. الشرح ده مش مجرد رص أساسيات، إحنا هنبني مع بعض نظام قوي وفعال يقدر يواجه تعقيدات بيئات العمل الكبيرة ويكون مرجع حقيقي لأي مطور. وده بياخدنا لسؤال جوهري بيشغل بال أي حد شغال في التطوير الحديث. إزاي نفرد ونوسع نطاق الأتمتة من غير ما نخلص ميزانية الشركة كلها؟ لأن خلينا متفقين، البايبلاينز العشوائية والمش منظمة بتودينا الكوارث، أكواد متكررة، فواتير سحابية تخض، ومخاطر أمنية مستحيل نقبلها. التحدي الحقيقي مش بس إننا نعمل أتمتة والسلام، التحدي هو إزاي تكون ذكية ومستدامة. وعشان كده خريطة الطريق بتاعتنا هتغطي 5 محطات أساسية. هنبدأ بأسس مسارات العمل القابلة لإعادة الاستخدام، وبعدين هنروح لإعداد المشغلات المخصصة المؤقتة، وتالت حاجة بناء مسار الخدمات المصغرة، وهنختم باستراتيجيات تحسين التكلفة والأمان ومراقبة المسارات. خلينا نبدأ بأول وأهم محطة، أسس مسارات العمل القابلة لإعادة الاستخدام. أول خطوة عشان نبني مصنع برمجيات مؤسسي محترم هي إننا نأسس قاعدة صلبة وموحدة، لأن لو الأساس هش كل اللي هيتبني فوقيه هيكون ضعيف وصعب جدا في صيانته. بصوا على الفرق هنا، ده بيجسد مبدأ معروف جدا للمطورين وهو DRY أو Don't Repeat Yourself. بدل ما نفضل ننسخ ونلصق نفس ملفات اليامل المعقدة في كل مستودع، نقدر ببساطة نعرف CI/CD بتاعنا مرة واحدة بس في مكان مركزي ونستدعيه باستخدام تريجر زي Workflow Call. الفكرة دي بتقضي تماما على التكرار الممل وبتخلي فرق التطوير كلها تمشي على نفس المعايير. وعشان التطبيق يكون صح، السر دايما في الاستقرار. بدل ما نعلق شغلنا كله في فرع زي المين اللي بتغير كل شوية، الأضمن إننا نربط مسارات العمل بنسخ محددة باستخدام الشا أو التاجز زي add v1. التركتاية دي مع توثيق الأسرار والمدخلات بوضوح في مجلد مركزي زي .github/workflows بتضمن إن عمليات النشر هتكون موثوقة وما فيهاش أي مفاجآت. طيب، ننقل بقى على المحطة التانية، إعداد المشغلات المخصصة المؤقتة أو الإفيمرال كاستم رانرز. خلينا نشوف إزاي نقدر نجهز البنية التحتية اللي هتشغل خط الإنتاج بتاعنا ده بكفاءة. الفكرة هنا عبقرية بجد. المشغل المؤقت ده عبارة عن بيئة تنفيذ بنجهزها بفلاج اسمه داش افيمرال. بيعمل ايه بقى؟ بيشغل مهمة واحدة بس وبعدين بيدمر نفسه بالكامل. ده بيدينا ميزة رهيبة لو محتاجين نوصل لقواعد بيانات داخلية أو أجهزة متخصصة من غير ما نسيب أي أثر أو ملفات ممكن تضر المهمة اللي بعدها أو تفتح ثغرة أمنية. وعشان ننفذ ده عملي، الخطوات واضحة ومباشرة. بندخل على الإعدادات عشان نضيف مشغل جديد، نختار النظام التشغيل والمعمارية ونشغل الأوامر. بس التركة الأهم هنا هي الليبلينج أو التسمية. لما ندي المشغل اسم واضح زي GPU أو Production، بنسهل جدا على نفسنا إننا نوجه مهام معينة للبيئة المناسبة ليها من غير أي لخبطة. بس طبعاً لو فكرنا ندير المشغلات دي يدوي هنكون بنضيع وقتنا وفلوسنا، لأن الخوادم اللي شغالة على الفاضي بتحرق الميزانية. الحل العملي هو إننا نراقب حالة المشغلات دي ونعمل لها توسع تلقائي أو أوتو سكيلينج باستخدام أدوات قوية زي آرك على كوبرنيتس. دي خطوة أساسية عشان ندير الموارد بذكاء ونوفر التكاليف. دلوقتي وصلنا للمحطة الثالثة، بناء مسار الخدمات المصغرة. بعد ما جهزنا مسارات العمل القابلة لإعادة الاستخدام والمشغلات المخصصة، جاء الوقت نجمع القطعة دي كلها عشان نكون خط إنتاج متكامل وجاهز للشغل. تخيلوا معانا إننا بنبني منصة تجارة إلكترونية مبنية على المايكرو سيرفيسز. الجدول ده بيوضح إزاي المراحل بتسلم بعضها. بنبدأ بالبناء واختبارات الوحدة عشان نطلع بارتفاكتس أو عناصر الكود، بعدين نستدعي مسارات تانية تعمل اختبارات تكامل بين الخدمات دي، وفي النهاية بنوصل لبوابات الموافقة اليدوية اللي بتدينا الأمان التام قبل ما نرفع الكود على بيئة الإنتاج الفعلية. ومن الكوابيس اللي ممكن تقابل أي حد شغال في البايبلاينز إننا نلاقي حلقة مفرغة أو أكواد بتتبني مرتين على الفاضي. عشان كده استخدام ضوابط التزامن أو الكونكرنسي كنترولز بيبقى منقذ. النظام بيلغي عمليات البناء القديمة فوراً لو في أكواد جديدة بتترفع بسرعة على نفس الفرع، وده بيوفر وقت وموارد بشكل كبير. نيجي بقى للمحطة الرابعة واللي بتهم أي حد بيدير منصة، استراتيجيات تحسين التكلفة. اللحظة اللي بنفتح فيها فاتورة الخدمات السحابية ممكن تكون مرعبة، لأن الدقائق اللي بتستهلكها المشغلات بتترجم لفلوس كتير لو ما اتدارتش بحكمة. الأرقام هنا بتكشف حقيقة صادمة شوية. تخيلوا إن 50% من الوقت بيضيع في تحميل الديبندنسيز، و30% في اختبارات بتشتغل ورا بعضها بشكل متتالي. ده معناه إننا بندفع فلوس في وقت انتظار ومسارات بطيئة، مش في إنتاج فعلي. دي كلها عدم كفاءة ممكن جدا نتجنبها. وعشان نوقف الهدر ده
عندنا تكتيكات في منتهى القوة. بنقلل التكلفة بشكل جذري لما ندمج بناء المصفوفات أو الميتريكس بيلدز للاختبار المتوازي مع التخزين المؤقت القوي أو الكاشنج باستخدام أكشنز على الكاش. التكنيك ده بيخلينا نحفظ طبقات زي NPM وميفن، وبدل ما نحمل الملفات من الصفر أو نختبر حاجة ورا التانية بنعمل كل ده في نفس الوقت، وده بيطير دقائق التشغيل بشكل ملحوظ. ونوصل لآخر محطة في رحلتنا النهاردة، الأمان ومراقبة المسارات. بعد كل المجهود اللي عملناه في البناء لازم نركب نظام أمان قوي ومراقبة دقيقة عشان نحمي النظام الآلي ده من أي مفاجآت أو اختراقات. القاعدة الذهبية هنا: لازم نبعد تماماً عن الأسرار طويلة الأمد أو كلمات المرور الثابتة في الشغل السحابي، لأن اختراقها بيبقى كارثة ومتابعتها عبء إداري. البديل الأذكى والأأمن هو بروتوكول OpenID Connect أو OIDC. ده بيدينا وصول ديناميكي مؤقت بأقل صلاحيات ممكنة، فلو لا قدر الله حصل أي تسريب بيكون تأثيره محدود جداً. وبما إن مسارات العمل بقت تعتبر كود أو Infrastructure as Code، فلازم أي تغيير في ملفات اليامل يعدي على مراجعات صارمة. تطبيق مبدأ الحد الأدنى من الامتيازات واستخدام سجلات التدقيق والتصورات البصرية بيخلينا دايماً شايفين الصورة كاملة، ونقدر نكتشف أي عنق زجاجة أو بطء في الأداء ونعالجه فوراً قبل ما يؤثر على النظام. لو جمعنا كل الخيوط دي مع بعضها، مسارات عمل قياسية يعتمد عليها، مشغلات مؤقتة آمنة، خطوط إنتاج آلية للخدمات المصغرة، تكلفة متظبطة، وأمان ومراقبة محكمة بOIDC، هنوصل لبيئة عمل بتشتغل زي الساعة، بيئة بتشيل من على كتاف الفرق الهندسية هم صيانة البنية التحتية، وتخليهم يركزوا بس في إزاي يبنوا ميزات جديدة ويطوروا البيزنس بتاعهم. وهنا بنوصل لسؤال مهم جدا نختم بيه. بعد ما حلينا كل مشاكل البنية التحتية وبقى عندنا مسارات جاهزة ومشغلات بتتوسع لوحدها، إيه اللي ممكن يوقف أي فريق عن إنه يطلق برمجيات جديدة بسرعة؟ الإجابة ببساطة مفيش. المخطط ده بيشيل أي عقبات وبيخلي التركيز كله على الفكرة العظيمة اللي جاية وإزاي نوصلها لبيئة الإنتاج فوراً. نتمنى يكون الشرح ده وضح لكم إزاي تنقلوا الأتمتة عندكم لمستوى تاني خالص.